رايحة ندير les nems باش راني رايحة نبدا. هي normalement ندير كلش باش يطيب، بصح انا ما نحبش، لازمني ندير البصل، ندير شوية زبدة في المقله، après ندير البصل، سكينجبير رابيتو، عندي الكروفيت، عندي الشامبينيون شريته هكذا قطعته، عندي الزروديه، وعندي ال viande hachée، عندي معدنوس، وعندي الملح، وعندي فلفل الكحل، وعندي la sauce تاع الصوجا، وعندي vermicelle de riz. دير الشامبينيون، كاروت، viande hachée، après كي نطفي عليها ندير لهم حبه بيض. نخليهم واحد 2 minutes. درت حبة بيضة، حبة برك، حبة déjà تكفي. Parce que فيها كلش تجي بنينه، تجي تشهي البنات، سيوها وتشوفوا. مغرف شوية سوجه. البنات هاني عرفتو قلت لكم جبت les galettes de riz هذه تكسرت كيما هذه، نديرها شوية هكذا في الماء. هذه c'est bon ما نسحقهاش تكسرت. عندي هنايا هادو، وهذه ال torchon شمختها بالماء، شمختها bien باش نحط فوقها هذه دركا كي نعود نخدم، parce que هكذا تسهل الخدمة. والجهة هذه الحرشه اللي يديروها من الفوق، والجهة الرطبة تجي من تحت. Comme ça. ندير deuxième. ما يلصقوا لا بفارينه لا بحتى حاجة، يلصقوا هكذا وحدهم، يلصقوا bien يشدوا. لازم هكذا نقليهم لكم يخفى ونحطهم يبردوا شوية، ومن بعد نعاود ها هما نعاود نقليهم deuxième fois. ها هما نعاود deuxième fois نقليهم.